شو اسمه التجاري 35. واكد محرك، واكد واكد جناح 15 مستعمل. الطنبور الامامي المستعمل 160 دينار، بس ما عليها ولا شيء، والتجاري 75. هواية ولا فرد تشيلو؟ لا هي لانه في بيجي فردة الشل. السلام عليكم. الشل بيجي فردات يمين وشمال. السلام عليكم. واحدة 15 15. عليكم السلام يا حاج. كيف المتسوبيشي؟ مطرة مساحات 20. فاضي فاضي. شو اللي بدك اياه هيك يا ابو؟ حشوة بس. عند ابو ضياء مرعي. واحد فيه سعرها 40، واحد سعرها 15. في واحد فيه اضحك. فيها الامامية 15، اللي على الجنب من هون من هون 20 20 20. واقفية محرك. بيجي هاي الواقفية بتيجي على اليمين وعلى الشمال، اليمين 4 قطع والشمال 4 قطع، يعني بدك تقول كاملة ولا جهة واحدة بدك؟ مش داري عن سعر البطاطا الزلمة، اعتبر نعتبرها جهة من الجهات، لأنه أنت طلبت كف جهة معينة يعني. 20 دينار. باب خلفي شمال يا سيدي 60. وضوء أمامي شمال المستعمل 80، التجاري 50.